السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم أساتذتي وزملائي في الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية. أزف باقات شكر وتقدير لأسرة بيت الحكمة رئيسا وأعضاء منتمين، كما أشكركم أيها الحضور الكريم أفاضل وفاضلات سادة وسيدات، وسعيد جدا بالحديث إليكم، وأرحب بكم جميعا مجددا في الاحتفال باليوم العالمي للغة العربية، وأقول كل عام ولغتنا الحبيبة بمزيد من العطاء والازدهار. كما أنني أتشرف جدا بمشاركتي في احتفالية بيت الحكمة، ذاك البيت الذي أفتخر به وأعتز، ذاك البيت الذي أطلق أولى أصول حركة الترجمة في العالم العربي في القرن التاسع الميلادي، وبالتحديد مع مواكبة العصر الذهبي لبغداد. كان ذلك أول احتكاك ثقافي بين الحضارة الإسلامية العربية والحضارات الأخرى، ومثل بيت الحكمة دورا أساسا في الازدهار الثقافي لبغداد خلال ذلك العصر، وهو من أهم مراكز الترجمة إن لم يكن أهمها، ومن أسخى البيوت عطاء وإنجازا إن لم يكن أسخاها. ومن خلال كلمتي هذه الموجزة السريعة سأسرد لكم بعض اقتباسات مقال لكاتبه خالد بن شريف حول واقع إثراء اللغة العربية الثقافي، الماضي والواقع. يقول في ذلك خالد بن شريف صاحب المقال: ارتكزت حركة الترجمة في تلك الفترة على نقل الفلسفة اليونانية والعلوم الهندية والأدب الفارسي إلى اللغة العربية من خلال السريانيين والذين يتقنون اللغات الإغريق والفرس من غير العرب المتواجدين داخل كنف الدولة العباسية. ويقول أيضا: وكان لبيت الحكمة دور محوري في الإشعاع الحضاري لبغداد خلال ذلك العصر، والذي امتد ليصل الأندلس، فبرزت مجموعة من المدارس والاتجاهات الفكرية في الثقافة الإسلامية المتأثرة بالثقافة اليونانية كالمعتزلة والصوفية، مثل ما ظهر ثلة من الفلاسفة والمفكرين الذين ساهموا في تنوير الثقافة العربية في عصرهم من خلال ترجماتهم، بدءا من الجاحظ وابن المقفع والكندي مرورا إلى الفارابي والرازي، وانتهاء بابن رشد وابن سينا. وكان لهؤلاء الفضل في حفظ الإرث اليوناني من الاندثار قبل أن ينتقل إلى أوروبا مع عصر الأنوار. غير أن هذا الإشعاع الحضاري لم يستمر طويلا، فما لبثت أن سقطت بغداد على يد المغول عام 1252 للميلاد، لتنتهي حقبة العصر الذهبي لحركة الترجمة العربية. وطوال 9 قرون لم يحدث أي اتصال بين العرب والغرب حتى القرن ال18 الميلادي، مع قدوم حملة نابليون بونابرت العسكرية إلى مصر، وعلى الرغم من أنها لم تستمر سوى 3 سنوات. وبعد الحرب العالمية الثانية، وهذا عندما يسلط الضوء على واقع حركة الترجمة اللغة العربية، فيقول: بعد الحرب العالمية الثانية استمرت حركة الترجمة العربية مستفيدة من وسائل الاتصال والنظام العولمي الجديد، وشهدت تحسنا تصاعديا بالمقارنة بما كانت عليه من قبل، غير أنها تبقى ضعيفة للغاية بالنظر إلى سياق هذا العصر. في دراسة صادمة أنجزتها اليونسكو حول الحصيلة الكلية للترجمة العربية، تفيد بأن ما ترجم إلى اللغة العربية منذ عصر المأمون سنة 813 إلى اليوم لم يتجاوز 10,000 كتاب، وهو عدد يساوي ما تترجمه إسبانيا في سنة واحدة فقط، وما تترجمه الدول العربية مجتمعة في سنة واحدة لا يعادل خمس ما تترجمه اليونان وحدها في العام. تؤكد هذه الوضعية التي تعيشها الترجمة العربية دراسة إحصائية أخرى أعدها وقام بإعدادها فريق من الباحثين بتكليف من اتحاد المترجمين العرب حول الكتب المترجمة في دور النشر ومراكز الترجمة العاملة في بيروت.
خلال الفترة ما بين 2000 و2009، والتي توصلت إلى أن مجموع الكتب المترجمة للغة العربية لم يتجاوز 3000 طوال 10 سنوات، في حين تترجم إسبانيا 10,000 كتاب في السنة الواحدة، وهو العدد المترجم للعربية منذ بداية تاريخها. أما الحديث عن الأسباب المؤدية إلى هذا الواقع فيقول في ذلك: ولعل أبرز الأسباب المسؤولة عن تخلف نشاط الترجمة في العالم العربي كما يراها العديد من الباحثين هو افتقاد لمشروع تنموي واضح وشامل يتناول الجوانب الاقتصادية والاجتماعية والثقافية، وبالتالي غياب الإدارة السياسية لدى الدول العربية في تنمية وعي شعوبها والارتقاء بهم إلى الوعي الإنساني الذي راكمته البشرية. والحديث يطول ويطول، لكن ضيق الوقت لا يسمح بذلك، وبه نكتفي، وإلى لقاء آخر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.